سند المغرب هي المرشح بقوة، وهو فريق قوي، وهو الأقوى في أفريقيا. مدرجات بتهتز وأعلام في كل مكان. كان واضح إنها ليلة كروية. ليلة المنتخب المغربي كتب فيها اسمه بحروف من ذهب. فعلا كان في إحساس إن دي مش مجرد مباراة. بالظبط، كانت رسالة واضحة جدا لكل المنافسين في القارة. من أول دقيقة كان في شعور بالهيمنة، بالقوة. صحيح، واللي هيخلي تحليلنا النهاردة مختلف إننا مش هنعتمد على كلام المحللين أو حماس الجمهور بس. لأ، إحنا هنروح لمكان تاني خالص، مكان ممكن يكون الأكثر مصداقية، اللي هو معسكر الخصم نفسه. هنغوص في تصريحات مدرب منتخب مالي البلجيكي توم سنتفيت، والكلام اللي قاله بصراحة ما كانش مجرد كلام دبلوماسي بعد الخسارة، لا، دي كانت شهادة مفصلة وصادمة. وده اللي بيخلي الموضوع مثير جدا. دايما بنسمع تحليل الفايز، بس تحليل المهزوم خصوصا لما يكون بالعمق ده. إيه اللي شافه سنتفيت في الملعب خلاه يطلع بالتصريحات دي؟ وإزاي كلامه ممكن يكشف لنا أسرار تفوق المغرب؟ سؤال ممتاز. خلينا نبدأ من النقطة اللي هو نفسه بدأ بيها، واللي كانت أساس صدمته. هو ما تكلمش عن الأهداف أو التكتيك في الأول، لا، هو قال جملة واحدة بتلخص حاجات كتيرة قوي. قال: أنا لم أواجه منتخب إفريقي بهذه الجاهزية منذ فترة طويلة. الجاهزية، الكلمة دي لوحدها ليها وزن كبير، واضح إنها أوسع من مجرد اللياقة البدنية. هو كمان قال إنهم كانوا متوقعين منتخب قوي، بس اللي شافوه كان شيء مختلف تماماً. إيه هو الشيء المختلف ده؟ مهارات فردية؟ لا، وهنا بقى النقطة الجوهرية. تحليله كان أعمق من فكرة لاعب موهوب هنا أو هناك. هو استخدم تعبيرين مهمين جدا: عقلية أوروبية وانضباط عالمي. شوفي، دي الكلمات المفتاح. عقلية أوروبية. بالظبط. لزمن طويل كانت الفرق الأفريقية معروفة بالمهارة، بس كمان بشوية فوضى تكتيكية. سينسيتيف بيقول إن المغرب كسر الصورة دي تماماً. هو ما كانش بيلاعب 11 لاعب موهوب، هو كان بيلاعب منظومة متكاملة، آلة. يعني تحول في العقلية نفسها، وده يمكن أصعب حاجة تتبني في أي فريق. هل ده بسبب إن معظم اللاعبين في دوريات أوروبية، ولا دي بصمة الجهاز الفني؟ هو مزيج من الاتنين. اللاعبين جايين بالانضباط ده من أنديتهم، ده شغلهم اليومي. بس دور الجهاز الفني إنه يوحد المفاهيم دي كلها ويخلق هوية تكتيكية للفريق، وده اللي سنتيفيت شافه، فريق له هوية واضحة. تمام. طيب العقلية دي إزاي ظهرت في الملعب؟ هو انتقل بعدها للجانب التكتيكي، وقال إن أكبر غلطة عملوها كانت إنهم افتكروا إن المغرب هيسيب لهم مساحات، واستخدم تعبير قوي جدا، قال: المغرب لا يمنحك شيئا بالمجان. والجملة دي بتكشف كل حاجة عن الأسلوب الدفاعي. مش دفاع وخلاص، لا، دي منظومة ضغط ذكية بتبدأ من المهاجمين. معنى مش هيديلك حاجة بالمجان إن كل تمريرة للخصم بتكون تحت ضغط، كل متر لازم تقاتل عشانه. وده مرهق جدا للخصم، مش بس بدنيا، ذهنيا كمان. أكيد، بيزرع الشك في عقلهم، ولما يغلطوا العقاب فوري. عشان كده أضاف إن المغرب بيعاقب على أي خطأ فوراً. سرعة التحول كانت مرعبة. والنقطة اللي فعلا بتوضح قد إيه هو كان محبط هي قدرة المنتخب على التكيف. قال إنه كان بيغير تمركز لعيبه، بيحاول يعمل أي حاجة، بس كان بيحس إن المنتخب المغربي بيقرأ أفكاره وبيقفل عليه كل الحلول فوراً. بالظبط، كأنه بيلعب شطرنج ضد واحد شايف حركته الجاية قبل ما يفكر فيها. فعلاً. وده اللي بيميز الفرق الكبيرة. الموضوع مش خطة ألف أو ب، لا، دي مبادئ لعب واضحة عند كل اللاعبين. ردود فعلهم بقت شبه آلية من كتر التدريب. عشان كده كل ما سنتيميفيد كان بيحاول يفتح باب، كان بيلاقي قدامه جدار اتبنى في لحظتها. عشان كده وصف المستوى ده بإنه مستوى منتخبات كبيرة جدا، ما كانتش مجاملة. لا، كان اعتراف إن المغرب بقى بينافس بمعايير عالمية. طيب خلينا نروح بقى للجزء اللي أعتقد كان الأكثر تأثيراً في كلامه، الجزء اللي حسينا فيه بالصدمة الحقيقية في صوته، الجانب البدني. قلت للتفوق. يعني ممكن تتوقعي تفوق فني أو تكتيكي، بس اللي قاله عن القوة البدنية كان صادم. قال إن منتخب مالي معروف إنه من أقوى المنتخبات بدنياً في أفريقيا، بس اللي شافه من المغرب كان مفاجئ بل صادم، والاقتباس اللي صعب يتنسي:
في الشوط الثاني تحديداً كنا نحن من يعاني بدنياً، بينما بدأ لاعبو المغرب وكأنهم بدأوا المباراة للتو. الوصف ده لوحده مرعب لأي فريق، إنك توصل للدقيقة 70 وإنت خلاص تعبت، وتبص على خصمك تلاقيه لسه فايق وبكامل قوته. تماماً، ده بيكسر أي فريق نفسياً قبل ما يكسره بدنياً. التفوق في الشوط الثاني ده هو العلامة الأكيدة على جودة الإعداد، مش بس ركض، لأ، القدرة على الحفاظ على التركيز، على اتخاذ القرار الصح تحت ضغط التعب. لما لياقتك بتقع أول حاجة بتتأثر هي عقلك. وفي تفصيلة كمان ذكرها كانت مثيرة جدا، قال إنه بين الشوطين طلب من لاعبيه يرفعوا رتم اللعب عشان يرهقوا المغرب، يعني دي كانت خطته، بس اللي حصل كان العكس تماما. هو قال إن المغرب رفعوا أكتر. بالضبط، بدل ما يتراجعوا هم اللي فرضوا إيقاع أعلى. دي مش مجرد لياقة، دي رسالة هيمنة. هي دي الضربة القاضية النفسية، لما تلعب بأقوى كارت عندك وتكتشف إن خصمك معاه كارت أقوى في نفس اللعبة بتحس إن مفيش أمل. وده بيفسر ليه معنويات فريق مالي انهارت. الهزيمة ما كانتش نقص مهارة، كانت شعور بالعجز قدام فريق متفوق في كل حاجة. إذن بعد كل ده بنوصل لخلاصة كلام المدرب سنتيفيت، والمثير إنه ما لامش لاعبيه أو اتكلم عن سوء حظ، لخص كل حاجة في جملة واحدة: خسرنا أمام منتخب يعرف ماذا يريد، منتخب منظم جاهز ويملك كل مقومات المنافسة على اللقب. وهنا كل الخيوط بتجتمع. شهادة سنتيفيت اللي جاية من الخصم المباشر بترسم لنا صورة متكاملة، صورة لفريق فاز لأنه كان الأفضل في كل شيء، تكتيكياً، بدنياً، وذهنياً. ولما ختم كلامه وقال إن المغرب مرشح بقوة للذهاب بعيدا جدا، ده ما كانش مجرد دبلوماسية. لا أبداً، ده كان استنتاج منطقي بناه على تحليل دقيق للي شافه وعناه فريقه في ال90 دقيقة. يعني اللي بنستخلصه في النهاية من شهادة سنتيفيت إن الليلة دي ما كانتش مجرد فوز في ماتش كورة، كانت تتويج لعملية بناء طويلة. وقوة المغرب الحقيقية زي ما كشفها لنا خصمه هي التناغم المذهل ده بين المهارة والانضباط والذكاء والقوة البدنية الساحقة. وده بيسيبنا في الآخر مع سؤال أخير نفكر فيه. مم؟ لما مدرب خاسر يقدم تحليل بالاحترام والتفاصيل ده ويرسم خريطة لقوة خصمه، هل هو كده بيخدم المنتصر ويثبت تفوقه؟ ولا في الحقيقة هو بيخدم كل المنافسين اللي جايين وبيديهم رؤية واضحة لنقاط القوة اللي لازم يلاقوا لها حل؟ يعني هل الشهادة دي هي نهاية فصل ولا بداية تحدي جديد وأصعب للمنتخب اللي أوراقه بقت مكشوفة؟ بالظبط، سؤال للتأمل.